السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. ان شاء الله يلقاكم كامل بخير، صحتكم لاباس ويلقاكم مهنيين. La vidéo تاع نهار اليوم ديتكم معايا في جولة ال boutique spéciale décoration، عنده كامل les trucs de décoration بزاف شابين، même تاع رمضان راهم disponibles تماك. نتمنى ان شاء الله تكملوا هاد la vidéo حتى الاخر parce que بزاف شابه وعلى بالي بلي راح تعجبكم. Alors les filles, ça fait très bien longtemps نحوس un magasin يكون عنده des trucs de décoration modernes وشابين، et comme par hasard طحت في هاد البوتيك واللي حيرتني ما راهوش معروف بزاف، mais عنده des trucs الله يبارك، ما حاش نشكره لكم انايا، نخليكم تتفرجوا وانتم تمدوا رايكم. المهم شاركت معاكم هنايا presque كامل واش عنده des trucs de décoration مع les prix تاعهم، اللي كان ال prix تاعو affiché راني كامل حطيته لكم. بسم الله على بركة الله نبداو الجولة ديالنا في هذا ال magasin ونديكوفريو كيف كيف واش عنده صوالح تاع décor. Donc هذا ال magasin اسمه Décor Prichoc براقي. Alors راهو جاي في la wilaya d'Alger، plus exactement في براقي. Malheureusement ماهمش حاطين l'adresse تاعهم في ال Maps، mais بصح نعطيكم le point de repère le plus proche ليه هو ال médiathèque تاع براقي، راهو تماك، راهو juste قريب ال médiathèque تاع براقي، بعيد عليها بواحد 20 متر هكاك. يعني اللي حبت تجي لهاد ال magasin تدخل ال Maps تكتب مركز ثقافة براقي راح يحطها قدام مركز الثقافة. Dès que توصلي تماك حنخلي لكم numéro التليفون تاع هاد المحل، تعيطوا لهم وهما يگيديوكم parce que ما راهوش بزاف بعيد عليهم. Et pour les gens اللي راهم hors la wilaya d'Alger، pour l'instant ماهيش كاينه la livraison، mais ان شاء الله بعد رمضان اذا كتب ربي راح تولي la livraison disponible. À chaque fois je choisissais les boutiques qui sont actives sur les réseaux sociaux، علاه؟ باش تقدروا تشوفوا les nouveautés عندهم وتشوفوا سلعه جديدة، و même زعما من تعجبكم شي حاجة تقدروا تبعثوا لهم une photo ولا capture d'écran وتسقسوا على le prix ديالها و est-ce que مازالت disponible. وهذا المحل اللي بارطاجيتو معاكم parmi les boutiques اللي sont actives في les réseaux sociaux، عندهم une page Facebook، حنخلي لكم هنايا une capture d'écran ديالها، يحطوا فيها كامل les nouveautés وكامل جديد. Même يعني اذا عجبتكم شي حاجة تقدروا تبعثوا لهم la photo وتسقسيو على les prix اذا ما كانش m'affiché، وراهم يريبونديو généralement rapidement، يعني même pas في une heure يريبونديو عليكم. De toute façon les filles، راح نخلي لكم كامل les informations تاع هاد la boutique لتحت في le commentaire épinglé، quel que soit الفيسبوك ولا numéro téléphone et l'adresse، تلقاو كلش لتحت في le commentaire épinglé. كيما كنتو تشوفوا معايا البنات، كاين les vases، كاين فيوزات، كاين les jeux lumière، كاين les miroirs تحطوهم هكا في la coiffeuse يجو بزاف شابين، جايين ال forme ديالهم شابه. كاين les jeux lumière، كاين هدايا ال LED، كاين تاني فوانيس et les faux livres pour la décoration. كاين بزاف les modèles، كاين plusieurs marques، كاين تاع شانيل، كاين تاع برادا، كاين تاع هيرماس، كاين بزاف les modèles. فهاد l'étage كاين plein de modèles تاع réveil، كاين فيهم plusieurs dimensions و les couleurs، كيما هاد noir يدير 150,000، ال vert هذاك اللي قدامه 195,000، كاين le blanc، وكاين هذاك صغير في ال doré 65,000 je pense، كاين هاد ال modèle noir، وكاين داك le bleu nuit. مازال كاين les modèles في ال réveil، mais هنا راني نفيلمي étage par étage. Donc هنا رحت لهاد l'étage الفوقاني اللي فيه هادوما les trucs تاع décor، je ne sais pas exactement واش اسمهم، جايين هكا des poupées بزاف شابين بزاف cute، وكل واحد وال prix ديالو، كاين اللي يجي كل واحد وحده، كاين اللي يجو هكا زعما في جماعة كامل كيف كيف. هنا كل واحد وال prix ديالو، اللي كان فيه ال prix تاعو m'affiché صورته لكم، par exemple كيما هذا 135,000، واللي ما كانش ال prix m'affiché ما يعني اللي عجبك كاش موديل كيما قلنا capture d'écran كونتاكتيهم في la page تاعهم يعطيو لك le prix. Bon كاين des trucs اللي كانوا مستفين من الفوق، كاين صوالح تاع ديكور اللي كانوا مستفين من الفوق، يعني فيلميتهم وكانوا فيهم les prix affichés، بصح ما لحقتش باش نشوف شحال السومه ديالهم. كاين هاد les véhicules صغار، كاين بزاف فيهم موديلات، ان شاء الله ربي يرزق كامل les abonnés ديالي ب les voitures وكامل واش يتمناو. كيما هذيك الغوج دير 100,000، وكاين هاد les modèles الاخرين اللي راكم تشوفوا فيهم هنايا. وفي ال réveil كاين هاد les modèles لهنايا، كاين هاد ال jaune وكاين هذاك ال rose ال prix تاعو 120,000، كاين هذاك ال doré جاي شوية كبير، وكاين هذاك le gris، كاين في ال bleu، كاين في الموف، وكاين هذا في ال noir، وكل واحد وال prix تاعو. هادوما صغار يديروا 65,000، فيه noir وفيه doré تانيت. وهادوما الكبار هادو اللي قلت لكم باللي راهم فيهم le prix m'affiché، mais انا الله غالب ما لحقش باش نشوف لكم شحال ال prix تاعهم هما والفيوزات. وناس زمان خلاوها لنا، قال لك جديد حبو والقديم ما تفرط فيه. هادو ما بانوا لي هادوك la radio تاع بكري، هذا يدير 540,000 والكبير ديالو يدير 620,000. Même حاجة قديمة وتاع زمان وجايين متحوفين. كاين هاد الديكور تاع ريشه يدير 170,000، وكاين قدامه هادوك les bateaux، هادو les bateaux تاع البحرية، ديكور تاع البحرية يدير 175,000 الواحد. Et on est toujours مع les voitures de luxe. Même في هاد ال côté كاين les voitures، كاين quelques modèles، و juste قدامهم كاين هاد الغزالات. هاد الغزالات فيهم بزاف les modèles كيما راكم تشوفوا، كاين كبار كاين صغار، كاين اللي يجو هكا تجي مريحه، وكاين اللي تجي هكا واقفة. Voilà، كيما هذه الصغيرة دير 150,000، هذه اللي هاي مريحه 150,000، هذيك 260 ما على باليش تعمل. كاين فيها في الكبيرة. Voilà، هام ليك les modèles اللي راهم كاينين، وكاين اللي تجي في هذوك القرن ديالها تجي une boule هكايا. كاين تاني هذا تاع ديكور يدير 440,000، تحطوا فيه je pense les colliers، les accessoires، les bagues، les bijoux، يجو بزاف classe. وكاين هادوما اللي قدامهم 260,000 للواحد، راهم مكتوب فيه 260,000 للواحد. وكاين هنايا بزاف موديلات تاع هذا تاع violon تاع la musique et tout. وكاين هادوما تاع ورقة والريشه 250,000. المهم هنا هاملك les modèles اللي راهم كامل في هاد l'étage. هذه ساعة اللي تعلق في الحيط، جاية ronde، فيها في noir وفيها في ال blanche، تعلق بهذاك les petits détails، جاية بزاف شابه ب220,000. كاين هنايا les boules de neige، les boules de neige كاين فيهم كامل les dimensions، كاين صغار moyennes وكبار. وكاين هديه تاع الكره الارضية، هذيك هذه دير 165,000. و les boules de neige كل واحد وال prix تاعو على حساب الموديل، كاين اللي كانوا affichés ال prix، كاين اللي لا لا. Voilà، عم تشوفوا les modèles اللي راهم كاينين. انا لهذيك صغيرة، كاين تاع دبابة هديه، كاين la fleur، وكاين هكا تاع un couple كيما هكايا 110,000، صغيرة 110,000. De toute façon هام لي كامل les modèles اللي راهم كاينين. نفوتو ل côté واحد اخر، نروحو لهاد l'étage اللي فيه les services salle de bain. كيما راكم تشوفوا كاين بزاف les modèles، كاين هذاك le blanc بال mauve، كاين هذا ال bleu nuit بال doré، كاين هذايا ال blanc بال doré style تاع الرخام. هاد l'étage la plupart تاع les services هادو salle de bain 250,000، مكتوب فيهم normalement 250,000. شوفوا les détails ديالهم شحال شابين. Voilà، هذا ال blanc تاني 250. من بعد نفوتو l'étage اللي تحتو. في l'étage اللي تحتو كاين تاني d'autres modèles، mais هنايا le prix تاعهم 280,000. كاين هذا الموديل الاول، كاين هذا ال deuxième blanc بال doré، وكاين blanc uni 280,000. هذاك الموديل اللي راهم اللور مكتوب فيه Life Fashion يدير 250,000. من بعد لهنايا نروحو لهاد les calendriers. هاد les calendriers جايين في هاد style، هادو ما صورتش le prix تاعهم هكا كان affiché. وكاين هاد ال modèle ال deuxième، هذا جاي شباب على الموديل الاول كتر، و le prix تاعو 220,000. شوفوا لي شحال جاي شباب هدايا. منا كاين les porte-bijoux، تاع هنا تعلقوا فيهم les bracelets، les colliers، les bagues، تحطوهم فوق la coiffeuse وتعلقوا فيهم، جايين بزاف شابين. هاد الموديل يدير 240,000، 240. كاين هذاك الموديل الاولاني، هادو الموديل اللي راهم جدد، هاد الموديل يدير 150,000 تاع la robe تعلقوا فيه. وكاين هاد الموديل اللي راكم تشوفوا فيه من اللور يدير 340,000. وهادو تاني porte-bijoux، هاد الموديل يدير 220,000، فيه هكا miroir، même ال modèle اللي قدامه le même prix. وهنايا كاين هادوما les jeux lumière اللي يجيو ال forme ديالهم نجمه وهلال، هادوما تاع رمضان يديروا 220,000. Malheureusement ما سقسيتش شحال فيه من متر، ومن بعد ان شاء الله راح نشوفوه معلق ومفتوح parce que كان داير منه في المحل. كاين تاني même les bougies اللي يتباعوا بالزوج يعني هكايا. وكاين هادوما les vases مع المبخره، كاين هكا blanc simple، وكل واحد واش كان داير فيها يعني décoré. وهنايا كاين les parfums maison، ريحه تاع الدار. كاين هاد la marque Loris، فيها بزاف les parfums كيما راكم تشوفوا، كاين في ال vert، كاين في ال orange، كل وحده كيفاش الريحة ديالها. هام ليك صورتهم لكم هنايا، كاين تاع la lavande، كاين تاع المانغو، كل وحده والريحه ديالها. وكاين هاد la marque الغنية عن التعريف، la marque Eiffel، كيف كيف فيها بزاف، كل وحده والريحه ديالها. Le prix تاعها هادية 100,000، و Loris le prix تاعها 140,000 je pense كان le prix affiché. ومنا من الفوق كيف كيف كاين les vases، malheureusement ملحقتش باش نصور les prix parce que شوية عاليين هما فيهم les prix. Voilà، شوفوا هاد les modèles بزاف شابين، فيهم même هادو les fleurs، هو يبيعهم، عنده les fleurs راهو حاطهم كامل على برا. Je sais pas est-ce que بان لكم le prix ميزو ميتو ولا لا لا. وكاين هادوما les mini vases، هادو les mini vases صغار. كل واحد وال prix تاعو. صورته لكم. كاين هذا noir ب 240 الف، هذاك doré je pense le même modèle donc حيكون le même prix. وكاين هادوما le blanc وهذاك l'argenté 190. هادو les boîtes يعني les porte-bijoux، كاين فيهم بزاف les dimensions وبزاف الفورمات كيما راكم تشوفوا هنايا. كاين les modèles الله يبارك من الكبيرة للصغيره. كاين هذاك الموديل الاولاني تاع ال cœur، ومن بعد كاين les modèles من الكبيرة والصغيرة. هادو ما soit تحبوا تخبوا فيهم les bijoux ديالكم في الدار، وكاين même هادوك les boîtes لي جو صغار، يعني من تكونوا رايحين voyage تستفوا فيهم les bijoux ديالكم باش تحافظوا عليهم وما يتكسروش. voilà شوفوا لي هنايا كاين يعني هادو les modèles كامل. هذه كيما هذه دير 480 وهذه دير 380. هذيك ال vert كاين فيها في ال bleu تانيت. وكاين هادوما صغار، هادو اللي قلت لكم عليهم كي تروحوا voyage. voilà هامليك les modèles اللي كاين كامل. هادو les plateaux miroirs، الفوانيس والمبخرات كانوا فيهم كامل les prix. ما قدرتش نفيلمي مليح parce que les plateaux miroirs فيهم مراية كيكونوا الناس رايحين جايين، donc راح نحكمهم في المراية، c'est pour ça ما زوميتش مليح على les prix. كاين هاد الهلال تانيت. في la fin تاع la vidéo حنحط لكم les modèles كامل تاع الديكورات التصاور ديالهم هكا باش تشوفوهم مليح. هادو هما les jeux lumière اللي قلت لكم عليهم قبيلة تاع نجمه وهلال، كيفاش يجوا مفتوحين بزاف شابين. وكاين في هاد les étages كامل صوالح تاع ديكور كيما هادو راكم تشوفوا فيهم 150 الف، وهادو ما يديروا 320 الف، وكاين هذا ب 150 الف. وهنايا كاين شوية مبخرات، كاين شوية les modèles تاع المبخرات، وكاين هادوما les modèles تاع الكعبة كيما هذا يدير 180 الف، ال modèle juste à côté 195 الف، وكاين هذاك هنا 135 الف. هذاك je pense يحطوا فيه une bougie ولا de toute façon حطيت لكم quelques photos مع la fin تاع la vidéo. كاين aussi هاد les éléments اللي يعلقوهم عند الدخلة تاع الدار يعلقوا فيهم المفاتح، وكاين هادوما تاع ديكور، هادو je pense يحطوا فيه محابس، يحطوا داخلو une plante ولا يخرج بزاف شباب. وهادوما les faux livres اللي قلت لكم عليهم كاين بزاف les modèles. voilà وهنا كاين تاني même les fleurs هادوك اللي كانوا حط كيما هما من داخل، وكاين les plateaux. voilà عاملك les fleurs اللي كاين فيهم plein de couleurs، كاين orange، كاين موف، كاين هادو تاع الريشة، كاين هاد les plateaux. normalement يجو deux plateaux، واحد كبير واحد moyen. وكاين منايا les brumes de linge، هاد les brumes de linge كل وحده و l'odeur ديالها بصح كامل شابين، وحده تنسيك في الاخرى. surtout هادي اللي رفتها بزاف l'odeur ديالها بزاف بزاف شابه. voilà هامليك ما غاديش نفيلميهم لكم كامل بالوحدة، l'essentiel كونفيرميت لكم la disponibilité des produits. نعاودو نديرو داره في المحل من هاد ال côté اللي مازال ما فيلميت لكمش كامل فيه. نبداو من التحت واش كاين ونطلعو étage par étage. هنايا من تحت كامل كامل كاين les plateaux miroirs، كاين فيهم كامل الاشكال وكامل الاحجام كيما راكم تشوفوا، وكاين même معاهم هكا les trucs de décoration. كاين هادوك اللي حطوا فيهم les bougies يجو يتباعوا ثلاثة مع بعض، كاين هذه اللي حطوا فيها شمع parfumé، كاين بزاف les modèles في l'étage فوقاني صورتهم لكم. هاد l'étage كاين فيها les bougies. voilà كاين هذه تاع la robe، كاين هذيك تاع la fleur تانيت. اذا كملتوا la vidéo ولحقتوا حتى لهنا، حبيت نفكركم تخلوا لي les j'aime في هاد la vidéo، les commentaires، وما تنساونيش bien sûr تابونيو في la chaîne اذا كنتوا la première fois اللي تشوفوها، تاكتيفيو la cloche تاع التوت باش توصلكم notification à chaque fois من نحط فيها فيديو جديد. كملوا واش كاين في هاد l'étage، كاين les bougies كيما هاد الموديل يدير 55 الف الوحدة، وكاين هادوما par pièce يجو parfumés كيما راكم تشوفوا هنايا. ال forme تاعهم جاي بزاف شابه، هاي ديك ال forme تاعها cœur و l'odeur ديالها هايلة. هادو ما يديروا 15000 15000 par pièce. وكاين هادوك les bougies تاع la série تاع اللي فيها 100، وهادوما البخور كل واحد والبارفان ديالو. كيما هذا حريم السلطان 65000، كاين اميره العرب، هذا تاع اميره العرب je pense le prix كامل كانوا كيف كيف 65000. هذا اسمه بخور انا الابيض. هادو هما البخور اللي كانوا كاينين، ومن الفوق كاين هادوما اللي يذوبوا فيهم شمع جو كيما هادوك اللي قلت لكم يتباعوا par pièce 15000 الوحدة. تحطوا هنايا حبه ولا زوج، تحطوا من الفوق حبه ولا زوج، وتحطوا من تحت هكايا شمعة صغيرة هاي كيما راهو حط هذيك الموف، وتبدا تذوب وتطلق البارفان كامل في الدار. هامليك les modèles اللي راهم disponibles كيما هذا راهو ب85000. صورت لكم كامل les modèles اللي راهم كاينين. Voilà هم ليك les modèles. هاد l'étage هذا واش راهم مستف فيه. نزيدو نطلعو l'étage لي فوق ونديكوفريو واش فيه. هاد هما تاع ديكور 180 الف الوحدة، فيها في le bleu ciel، فيها في ال rose، وفيها في le blanc. بزاف جايين شابين هادوما، يتحطوا فوق la coiffeuse يمدولك واحد ديكور هايل. كاين هادوما المبخرات en bois فيهم بزاف اشكال. كاين هاد الكادر ولا miroir اللي قدامه، وكاين هاد les vases كيما هذا مكتوب فيه زوج 240 الف، normalement deux 240 الف. Voilà ملك الاشكال ديالو و les couleurs ديالو. كيما هاد ال gris ولا ال argenté مكتوب فيه 180 الف، وهدايا ال blanc مكتوب فيه 3 ب390 الف. Voilà وهام ليك الاشكال تاعهم. هاد l'étage فيه غير les vases، que les vases. الفوق كاين les faux livres، هام ليك بكامل les modèles ديالهم. وهنايا كاين هادوما تاع ديكور تاع البحرية هادية، كاين في الكبيرة وفي الصغيرة. Le prix تاعهم ما كانش affiché هنا je pense. وكاين هادو تاع la fleur، كل وحده وشحال سومتها. هامليك كاين فيهم بزاف les modèles، كيما هادي دير 110,000، هادي صغيرة دير 110,000، وكاين هكا الكبار دير 160,000. كاين تاني هاد الموديل في المبخره، هذه مبخره électrique، مبخره كهربائية دير 380,000، وفيها les couleurs كنت فيلميتهم لكم في ال début تاع la vidéo، فيها في noir وفيها في ال blanc. من بعد ما فيلميت هاد la vidéo زادو جابو بزاف سلعه موراها surtout تاع رمضان. Les filles الجولة تاعنا مازال ما خلصتش، ان شاء الله تكملوا la vidéo حتى الاخر. C'est vrai que جات طويلة mais ان شاء الله نكون خفيفة عليكم. مازال كاين حاجات شابين وصوالح يعني يستاهلوا تكملوا la vidéo على جالهم حتى الاخر. هكا نكون وصلنا la fin تاع la vidéo، نخليكم تتفرجوا يعني في غرضكم. مشاهده ممتعة، ما بقى نقول لكم غير تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. Bye bye، à la prochaine.